السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير هانيين؟ تنتمنى لا فيديو يلقاكم بخير وعلى خير. اليوم البنات غنصايب معكم واحد غريبه تجي زوينه بزاف من المذاق ديال الحامض. هي تجي بحال الشكل ديال المعلكه، ولكن هي غير غريبه عاديه مرمده في السكر كلاصي وعصير ديال الحامض وداك الشيء. تجي زوينه البنات، بقاو مع المقادير. يا بسم الله. عندي هنايا البنات 4 الكيسان ديال الفورص دقيق الابيض، كاس ونص ديال السنيده، كاس ديال الزبده، فاني ساشي ديال فاني، 2 خمارات، 2 بيضات، شويه ديال الملحه. غندير من هنايا 3 المعالق ديال دانون ديال البنان ولا فاني اللي بغيتو، قشور ديال الحامض وحامضه معصوره. هنايا البنات انا نوريكم الطريقه كيفاش خدمتها. درت داك الكاس ديال الزبده وزدت عليه السنيده، كاس ونص ديال السنيده فاني وشويه ديال الملحه، وخدمتهم مزيان حتى دخلات هذيك الزبده مع السنيده ولات بحال شكل بوماد. وزدت عليها 2 بيضات ودانون 3 المعالق ديال دانون فاني ولا بنان اللي بغيتو اللي متوفر عندكم. وغنزيد قشور ديال الحامضه محكوكه وعصير ديال حامضه وحده. صافي غنخلطهم مزيان مزيان. وعاد باش غنزيد عليهم هذوك 4 الكيسان ديال الدقيق. صافي غنجمع العجينه ونزيد عليها دوك 2 خمارات ونجمعها مزيان، ولكن خليوها مرخوفه ماشي تقصحوها. خاص العجينه ديالها تبقى مرخوفه، تقصيها بيدك تصيبيها رطبه. انتم غتشوفوا القوام ديالها كيفاش جا العجينه. شوفوا القوام ديالها كي جا. ولكن البنات انا راه هزات ليا، كنت حاطه 4 الكيسان ديال الفورص، ولكن هي هزات 4 الكيسان ونص ديال الفورص اللي هزات ليا، ماشي بحال كنت صايبتها هزات ليا غير 4 الكيسان. وعندي هنايا الحامض وسكر كلاصي، غنزيد عليه معلقه ديال المايزينا بهذا الشكل. غنخلطو باش غنفند فيه الحلوى ديالي ان شاء الله. تنديروا شويه العصير ديال الحامض هكا ما بين يدينا. تنكور هذيك الكره ديال العجينه وتنمرمدها في السكر كلاصي على هذا الشكل. صافي تنحطها فوق سميتها. نعاود معكم واحده اخرى. تندير العصير ديال الحامض تنمرمدها مزيان في السكر كلاصي وديك مايزينا، غير معلقه ديال المايزينا. صافي تنحطها في الطاوه. بنات ها هو الشكل كيفاش جا ديال الحلوى. ولكن قبل ما تدخلوها الفران تتوركوا بحال هكا بصباعكم بحال هذا الشكل هكا، بحال هذا الشكل باش تجي الشكل ديالها زوين. بحال هذا الشكل البنات. غير 2 الصبيعات الاولين صافي تمشيو بهذه الطريقه. صافي تجي على هذا الشكل. دابا غندخلها للفران. البنات ها هي طابت الحلوى، خرجتها من الفران. الصراحه جات زوينه بزاف، جات رائعه. تنتمنى البنات تجربوها حيت شي حاجه زوينه. هانتوما شوفوا كي جات، هانتوما راه تجي رطبه ومعلكه. جربوا البنات، هذه هي اللي ديروا ان شاء الله في العيد، تحمر لكم وجوهكم. تلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله.